تهدنوا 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 الاخوان. قبل ما نبداو الاخوان، اخر الاخبار البقاء، اخر الاخبار غادي نشبعوا ضحك ان شاء الله مع البقاء. الحباب ديالنا كنبغي نعطيكم تحية وتقدير، شكرا لكم، بارك الله فيكم ولكم. في هذا الفيديو البقاء الاخوان غادي تبين على الاوراق اللي كانت مخبيه علينا، غادي تبين لينا العائلة ديالها شكون، وغادي تبين لينا الدار بشحال تشرات، وغادي تبين لينا امتى غادي ما عرفت شنو غدير واحد اخر، شي حاجة جاية في الطريق. المهم غادي صافي غادي تحط لينا كل شيء في هذا الفيديو السريعه، غادي تحط لينا كل شيء الاخوان. وكذلك غادي تتكلم لنا على الفيديو اللي داك الفيديو اللي البارح، كل شيء اللي معاها واللي ضدها واللي كل شيء ما عجبوش الحال، لان حنا كنبقاو انسان وكنبقاو بشر وكنبقاو مسلمين وكنعرفوا التمسلمين شنو هي. ملي كيموت شي واحد ولو تكون ما كتعرفوا ما والو، المهم كتاسف. الموت علينا حق، والموت سماه الله مصيبة، فقال الله عز وجل: فاذا اصابتكم مصيبة فقولوا انا لله وانا اليه راجعون. ما قلناش اذا اصابتكم مصيبة فديروا الدويسكات وبداو كتغنيو وديروا الفيديوهات وبارطاجيو، وما تنساوش الاشهار تسطروه مزيان باش يطلع الفيديو ويجيب الربح مزيان. المهم هادشي كامل غادي نفضحوا فيه البقاء ولا بقى. خوتي انا عاد جيت بسخساخ عيان، تصوروا معايا واحد كيهضر معكم ما كينعسش مزيان، وهاد الليلة هادي اللي داز ما ناعش والله ما ناعس، وغادي مشمش وهذا ومدوز النهار مع الدراري وبخير، وانا كنسجل معكم فيديو، وعاد ان شاء الله نمونطي ونقادو ونرتاح باش نوجد لكم في الصباح ان شاء الله. اذا الحباب ما تبخلوش علينا باللايكات ديالكم، التعاليق ديالكم، كلشي ديالكم، حتى حنا ديالكم، وكلشي ديال الله عز وجل. فاجي نشوفوا الاخوة البقاء ونحلوا ونناقشوا ونعطوها للدماغ ونجبدوا لها الودينات، غادي نجبدوا لها الودينات ونديروا لها الطوينكات ان شاء الله بحول الله. انا ما غاديش نعطيكم باش هادشي كامل غادي نتأتئوه معاكم الاخوان. صافي سير على بركة الله، لا تبخلوا علينا باللايك. واخا نبداو، اوكي سير. واخا دوز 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 دوز، صافي غير دوز دوز هادشي. هنا غادي نبداو الاخوان بالفلسفة الزايدة، بالفلسفة الفيلسوفه الدبانه اللي غادي تسمعوها كتفلسف علينا كما العادة والمعتاد. مات ليها الحوت، انا غادي نهضر معكم بشنو واقع ليها بصح. البقاء الاخوان مات ليها الحوت، ما بقات ما تصور، المتابع ديالها ملها، ما بقى صافي. شنو تصور لكم؟ اش غادي تصور؟ تصور لكم الدار، تصور لكم الياجور، تصور لكم عاود الشجر، اش غادي تصور لكم؟ بوكريشي بدا يصوت فيها، اش غادي قول لي؟ تصور لكم عديسه، خبز غامله، تسعى تبكي، تقول لكم مناطق الحميمية وهي وراه هادشي دازو. اش غدير لكم؟ ما كتخرج، ما كتدرج، ما كدير فلوغات، ما كتسالك عباد الله، ما غادي تورينا مناطق ما والو. مشات دارت داك الصفر وهي وبوكريشه 3 ايام، مشاو كيطايفوا وجاو كيجريو وجاو كيسبقوا السبق اجري. هنا الاخوان البقاء ما لقات ما دير، قالت ارا مسحت انا فيديو ومنها جالسة وندير فيديو، نطلع فيديو على الموتى، على الاحياء، على من ما كان. واو واو ثم واو. انا عاد كنسيق الخبر لهاد السيدة بانها هي البقاء، سمعتها من عندها، قالت لكم هاد السيدة اللي ماتت كانت كدير المداخلات. ويلي ويلي استغفر الله العلي العظيم، وانا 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 استغفر الله. حنا باغيين نشوفوا احبابي، حنايا عارفين فاذكروا محاسن امواتكم واذكروا امواتكم بخير. وانا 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 يا ربي يا ربي هادشي اللي في دماغي ما يكونش. وين عندك تكون كتشجع فيها، عندك هاد السيدة اللي ماتت الله يغفر لها يا ربي، غفر لها يا الحبيب وغفر لنا جميعا يا ربي يا غزال يا الحبيب، يا انت كل شيء، انت الاول والاخير، انت الحبيب ديالنا، انت اللي خلقتينا، انت اللي كترزقنا، حنايا الحبيب عبادك، حنا نعبدوك ونطيعوك ونسجدوا ليك. استغفر الله، كثرت الهم كتضحك. انا والله الا خايف خايف، خفت سمني قالت البقاء. هاد السيدة اللي ماتت كانت كتدافع عليا وكانت هذا، والله الا تزلزلت. ماشي بعيد نكونوا كنعرفوها في المداخلات ولكن ما عارفينهاش بالضبط، ماشي بعيد. كانت وحده بعدا عرفتي ما كتخليش للسعاد، كانت وحده كتبقى تمدح وتشكر وتذكر في البقاء. ذكروها الاخوان بالخير، حنا نقولوا لها الله يرحمها ويغفر لها. دابا تصوروا معايا بنادم ها هو فوق الارض، مثلا انا غادي نبدا نمدح في هذه البقه، هذه البقه اللي جابت لينا غير الوسخ والعفن والطوط والزبل. غادي نبدا البقه زوينة لالاكم باش فايتاكم، ايوا سعاد هذا هذه زوينة وفي التالي نموت. باش غادي نتلاقى الله، باش غادي نتلاقى الله. ها هي هاد السيدة اللي ماتت الله يرحمها، اش دات معاها؟ اشنو دات معاها؟ الشهاده، دات معاها شي فلوس، دات معاها والو، دات معاها العمل ديالها، العمل فقط. فاجوا الاخوان تسمعوا البقه الدسوريه خالتي الروندا القزمه الدبانه. فتحياتي للاقزام وتحياتي للسنافير وتحياتي لكل شيء، ولكن هذه خوتي راه طغات علينا وتجبرات، كتنز علينا وكتبين لينا زعما باللي انها راه عندها العائلة والفاميله كبيرة. اتحداك وريني غير نص صبع واحد، ما تورينيش غير نسوق الخبار جات عندك العائلة، نسوق الخبار جات عندك العائلة. مثلا ما عندكم فرحات، ما عندكم سوابع، ما عندكم. يا كان العرس ديال سليفتي داز top بلا والله لا عرس ملكي والله ما يحشم، وما خدمتش عليه نحطو في اليوتيوب ونترزق منه الله. صافي داك العرس الله يسهل عليهم، كنحط بعض السطوريات ومازال نحط لكم ستوريات، ولكن كندير الضبابه وندير العجاجه لان الناس مخلطه. ولكن كبغيت نخدم يوتيوبيا غادي نعرف شنو نشد، نشد الماكلة، نشد الطبالي، نشد العروسة دايزه، نشد ندير لها الضبابه في وجهها، نشد الحلوة، نشد الحجامة، نشد القاعة، نشد العماريه. الخدام والله تنخدم، ولكن ما بغيتش انا لا اتاجر بالناس. واخا البقاء الاخوان المتاجره تتاجر بالاموات، بالاطفال، بالموتى، بالحيين، تاجرت بناس اللي كنضربهم الزلزال، تاجرت بعمي شنيتيكا الله يرحمه، خرجت لينا مزوقه كي الجنيه، حتى خرجت لينا عباد الله عتقوني ما فيا ما نهضر. المهم تيقيل هذا النهار مرتاح من البشر. فاجيو تشوفوا، اجيو تسمعوا. غادي تضحكوا، غادي تضحكوا. حتى البقرة ولات نكتة في اليوتيوب. حتى هو هذا. اول حاجة خص عائلتك تبان في اليوتيوب. اسمعوا. هذا شرط. سين باش نفسر لكم هاد الشيء. دابا الفيديو بدات وقالت لكم اليوم سين باش تفهموا الاخوان، باش نعطيكم علاش تبنيو الفيلم ديال البقرة. بانت في الفيديو قالت لكم سلام، انا ما فهمتش كيفاش هاد الناس بداو تيقولوا بان دخلونا في هاد الشيء الاعماق. انا ما فهمتش. اليوم غادي نجاوبكم، واي سؤال عندكم الا غادي تلقاوني غادي نجاوبكم وغادي تلقاوني في وجهكم. اسمحوا لي نقول لكم واحد اللعيبة باش ما يطفاليش هذا. واخا قالت لكم البقاء انا غادي نجاوبكم وغادي نحقق اللي عنده شي حاجة نجاوبو، انا غادي نبدا نجاوب. وما تلك الحوت يا البقه، ما تلك الحوت يا البقه، يا البقه وما تلك الحوت او ما تلك الحوت. صافي المهم مات لهم الحوت. فاسمعوا الاخوان نبداو. يتقبلوا حبابك نافيينك، حبابك ما باغيينكش، حبابك ما راضيينش عليك، على القنوات. فبالتالي ما يمكنش ان واحد غادي يبان في قناة واحد اخر غير حيت هو بقى او لا حيت الحقيقي. عائلتي ما غتبانش، اذا ما غتبانش النهار اللي غيقتنع شي واحد باليوتيوب ويدير قناة مرحبا. سين اختي السريعة، انا غادي نجاوب، كنزربها الاخوان باش ما نطولش عليكم في المدة، هذاك التبحيث ما عنديش معاه. دابا انا غادي نجاوبك البقه والدبانه، غادي نجاوبك بخو جوابك وغادي نعطيك المنطق، ما نديرش ماشي زعما هكا ضدك وصافي، لا غادي نناقش معاك، نناقش ونحلل معاك هذا الكلام اللي كتقول. صافي الاخوان مستعدين حتى نتوما؟ مستعدين. سيروا منا نضحكوا شوية معاها ومنا نحلوا ونناقشوا وندوزوا الوقت وحنا مطلعين حتى حنايا داكشي اللي جاب الله تبارك الله. اذا الحباب دابا هي قالت لكم بغيتوني نبين حبابي، كتقولوا لي بين حبابك بين، راه ماشي معنى بين حبابك هما يجيو يبانوا يتبندوا ليا في الكاميرا، non non non، غير يجيو للدار نسمعوا بان البقاء حقا منين مرضات جا خوها كيجري وبا وجا سول فيها، غير نسمعوا راه غطاش حتى حاجة ما كتخبى، ماشي بالضرورة يبانوا بالكاميرات وداك الشيء، non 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 بلاش. واخا ندوزو هادي، نسمعوا البقاء عندها هذا النهار التقديم في المحكمة وتقدر تمشي للحبس، نقدروا نسمعوا جات العائلة ديالها ما دازوهاش، جابوا شنطه د الفلوس. باش الا كانت شي كفالة واجدين. ماشي داك المرة شدوك ما بغاوش يطلقوك وحكمت عليك ما عرفت شحال مليون الكفاله، باش مليون ولا مليون ونص، ومشى عبيلو سمح في باه كيموت كيلقف. انت يا عبيلو راه وقيله مسخوط حتى نتايا، يمكن ماشي ما مأكدش، ولكن عبيلو مسخوط. علاش؟ قال في واحد التصريح كاين المقطع كيقول لهم انا با كيموت وكيشد لي في يدي وكيقول لي يا ولدي انا كنموت خليك معايا، وطلق منه وقال له لا با انا نمشي عند السريعه، ومشى للمحكمة. وهو دار في ال live ديال مرتو، كانت دايرة ال live، وخرج وقال هذا الكلام تصريح، قال لهم سمحت في با كيموت، الكشكوشه خارجه من فمو وسمحت فيه وجيت كنجري لعند السريعه. هذا مرضي ولا مسخوط؟ خليو لي التعاليق. اذا يا البقه ماشي تبينهم لينا في الكاميرا، بلا ما تبين لهم لينا في الكاميرا، نحسوا بيك. مثلا عندك عائلة كيتخاف عليك، واللي عنده شي حباباتو يسالوا عليه، واللي عنده شي هلياتو يسالوا عليه. هكا هكا قولي لنا واحد النهار راه جاو عندي تغداو معايا عائلتي وما كيبانوش وكذا. قولي لنا واحد النهار راه بابا جا ومنين خرج بوكريشه خرج من الحبس جا حمد له في السلامة. قولي لنا حقا راه بابا وماما غادي يجيو عندنا ان شاء الله في راس العام. وفين هاد العائلة؟ فين وفين؟ وانت بلسانك قلتي لنا بانه مدابزين معاك وحالف على بوكريشه ومدابز معاه وقطع عليه الهضرة. هذا كلامك. راه ما بقيتش كنبغي نحط الماضي، صافي الماضي نسيتو انا، وعلاش تفكرني؟ هادو تعاليقك وبقبيقو والتعاليق ديالك. واخا زيدوا كملوا، غادي تضحكوا شوية. او اخر مرة ما غاديش تبان وما غاديش تشوفوها. قولوا شيطان، قولوا سامحين فيا، قولوا اللي واش عرفتوا المرحلة اللي وصلنا ليها ولا كيفاش ولينا كنعبر. انا كن partager اللي بغيت انا، اذا بقات الحدود اللي سمحت لك انا تدخل فيهم. انا غادي نفسر لكم، انا غادي نفسر. استغفر الله العظيم. انا غادي نشرح لكم. هنا قالت لكم ما شغلكمش وانا كنعطيكم داكشي اللي بغيت انا كنعطيه لكم تناقشوه بحال ال rose، زعما ال rose غير ناقشوه، هذاك ما عندي قيمة، هذاك واحد المخلوق تاع زعما هذاك غير ديوه، ما عندي ما ندير به، هذاك غير وسيلة. هو اللي صيد بوكريشه، صيفطناه في التصويره بوكريشه ويعلم الله لم الخور. بوكريشه طاح على راسو، او طاح على راسو، او طاح على اذا البقه قالت لكم يا البق راه معاكم، ماشي مع ولاد شحيبر، لا معاكم يا البق. قالت لكم ماشي شغلكم، لان التعليق كلها ديالكم وانتم اللي نصحتوها. قلت لها لا اختي لبنى، واش ولاد شحيبر كيقولوا اختي لبنى؟ non، كيقولوا البقه قزامه، خالتي الروندا، الدبانه، خربوعه، خربوشه، سميت هذيك حزابونه، المهم هكا شي حاجة. اما هي دابا شنو وقع ليها؟ شافت bricole جا، ها هي غادي تشرح لكم وانا غادي نكمل ليها الباقي. شافت واحد ال bricole جات تلبي يديها، هي مولفه ودابا بالله ما كتجبر ما تصور، نهار كتحطو وبعد مرة ما كتحطش. وداك النهار الموت البارح صورت الفيديو، حطات الفيديو في الصباح وفيديو في الليل، يعني السرعة ديال الاداء، الخدمة فرصة لا تعوض، هاك باق. ولكن العيب شتي انت الدودة، انا نهضر معاك، شتي اقسم لك بالله يا الدودة، وجيتي قريتي عليها السلام، اما فيك غرام ديال النفس وما فيكش النخوه ولا الكرامة، ونفسك مش غادي نقول لك مدليله، نفسك ما عزيزاش عليك. اقسم لك بالله وكنت انا منك الا ما خرج شي ندير عليها شي قناة ونضرب عليها الادسنس ديال بصح، لان انت اكبر وحده واكثر وحده عارفه الاسرار ديالها. هذه هي الدودة الوجيبه ديالك فين تخرجي وتفضحي الاسرار ديال البقه. ولكن حنا ما سوقناش، فضحيها تفضحك ويعطيكم فضيحة كاملين، انا ما سوقيش فيكم. ولكن هذه فرصتك، ياك انت ما كتبانيش، ما تبانيش والله القناة ديالك تطلع صاروخ. ولكن تحطي النويطات، ماشي تبقى لينا على اليوم غدا نحط ندير ما تحطي والو، لا حط الدلائل، حط لينا داك الشيء اللي كتجمعو. المهم البقيقه شنو كتقول لكم في الخاص، ولكن هي راه دايرة حسابها، دايرة تا نتوما يا المساخيط. تانتوما واكلين حقكم. ما تقول لكم انا ماشي غير بوحدي، تانتوما كتاكلوا يا السمساره يا السمساره. تخرج لكم هكا دويا السمساره، ياك انا كتعطيوني وكتسعاو بيا وكتقولوا انا بنانا وانتوما نقاصه. هي البقه ما تقدوش عليها. هاد الصراحة التخروط الحرامية التحديدان الحرامي حافظاهم كاملين. واش كاين شي وحده كتصيفط عباد الله، كتصيفط خوخو بوعو ديالها البوكريشه في التصاور؟ كاين شي واحد كيصيفط بوعو؟ ها كاين؟ ما كاينش. كاينه وحده البقه هي اللي كاينه في العالم، في الكره الارضية. فاجوا نسمعوا ونناقشوا ونحلوا، حتى حنا غير محلين. وانتوما ديروا ال like، oui ديروا ال like احبابي. الاسم ديال الشخص اللي شريتيها منه وتقول لي ايوا سيدي شريت الدار وما غنقولش منين شريتها ولا باش شريتها ولا فين شريتها ولا نقولوا. ساين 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 خوتي سمحوا لي دابا نتوما واخا ما تسمعوش انا كنسمعها، لان انا كندير واحد القوالب باش راكم عارفين القنوات عندي مفروعه ما كنبغيش نكمل عليهم، كنحاول نخلط الصوت ديالها مع الموسيقى مع الروينه الكحله، لان عندي مشاكل في القناة. واحبابي وجيراني دابا نتوما كاينين هكاك، وهذوك اللي ما كاينينش نديرو معاهم، هذوك اللي عندهم الكرون والزناطط هذوك واخا كتهضر معاهم بحال كتهضر مع الحلوف، هذاك البق اللي متبع والو ما كيفهمش. لقيت قبيلة بالصدفة واحد التعليق عجبني، قالت لها وحده، قالت لها انا انسحبت من عندك، عينا نفهموك، عينا نأدبو فيك، عينا نديرو، انا انسحبت من عندك ما بقيتش كنتفرج فيك، وحيدت les abonnés، حيدت abonné ديالي وما بقيتش نتبعك لانك اختي عيقتي علينا وعينا ندوزولك. هجموا عليها البق، ماشي البق غير les faux comptes ديال البقه، ربما غير البقه مجاوباها شي 10 د المرات، انت يا بق، انت يا دبانه، انت يا ناموسه، انت يا ماشي معانا، انت يا بقات عليها، انت يا ماشي دب، ماشي نحله، انت يا زرقانه. المهم راكم عارفين كيجاوبوا داكشي اللي بغاو هما. اسمع البقه، انا عمري في اليوتيوب سمعت شي واحد كيقول لك بشحال شريتي الدار او فين شريتيها او من عند من شريتيها، ما عمر شي واحد، لان حنا عارفين المصادر. شراتها لك الروباله ومول الكيلوط وعرب، هاد عرب ما عرفتش هو مول الكيلوط لا لا. المهم هكا تشرات الدار 16 مليون اللي هي واضحة ديال الروباله 16 مليون، والاخرين 11 مليون راهم القنوات شافوا داك الشيء، شافوا les reçus، شافوا داك الشيء بالدليل والبرهان، وقال لك عطينا الرخصة نحطوا هذا الشيء، ما بغيتيش. صافي الدار تشرات لك، ما عرفتش كتصيفطي لهم التصاور والله كما درتي مع بوكريشه. يعني انت واحد المراة مشبوهة، انا ما كنقولش هذا الشيء لان عندي شي دليل عليك، ولكن انت مشبوهة، راه ماشي كنعطيك تهمه، شبهه. يا وحده كتقول لكم اخوتي احبابي ما تسولونيش منين جاتني، لا خصنا نسولو، وبوكريشه من حقه يعرف، ولكن بوكريشه جبرتيه حتى هو مسيطط، ما عنده غرض، مبهلل نفسو ميتة، نفسو مقتولة. اخا تقول له العيد غدا ما يديرش حتى فيك شغلو هذاك. فزيدي زيدي كملي. ما قالتش صاحبتها، ما دارتش صاحبتها، وعلاش حطيتي فيديو عادي وما خصكش تحطي فيديو عادي وانا صباح. انا سمعت كيف الله الواجب درتو فعلا، بقات فيها مع واحد الرجال كبير بزاف، بكيت والنهار كامل. البكي الوقت. قالت لكم اسيدي الموسيقى مجهده، ولكن انا مقعطه بتقني، سمحوا لي. بوكريشه قال لك بكى، تيقوا هادي. بوكريشه غيبكي على متتبعه. في نظركم المتابعين بوكريشه صاحب الله طول الفتنة، صاحب الفلوس والمادة، غيبكي على متتبعه. قالت لكم انا تهموني الناس بان ما عزيتش وما دارتش وما فعلتش وما كدرتش. نوضي يا الدبانه، نوضي نوضي تزنزني في شي بلاصة اخرى، نوضي يا الدبانه. واش انت بالله عليك عندك شي وجهات علاش تحشمي ولا ما عنديش؟ واش تبقاي تكذبي حتى لين تدخلي في الارض؟ يعني هاد البقبوقه ديال خوتي ما كتحشمش، والله ما عندها الوجه علاش تحشم. حنا جايينك، حنا جايين. قالت لكم لا، انا راني عزيت في الصباح، واش حطيتي الفيديو؟ بغيت نفهم ما قيمة الفيديو من عزيتي في الصباح. حتى الا بغيتي ديري روتيني اليومي ولا شي حاجة فغادي ديريه بشكل السلام عليكم، نديرو هكا ونهضر مباشرة، ما نبكي ما نخنن ما والو. انت عزيز عليك الافلام الهندية وداكشي، غندير فيديو مثلا عادي فيه 8 دقائق، 4 دقائق، 2 دقائق، ما نهتمش بالربح. تمجبده فيديو فيه 20 دقيقة عامري بالخوا الخاوي، 6 دقائق وانت كتخني والخنونه ديالك هابطة ودايره البصله من تحت منك ودايره الروينه وحالتك حاله ومعططه بالروايح، وتجي وتقولي لنا حنا شبعت بكا انا وبوكريشه. ايوا الا كذبتي ايوا الله يجعلك يا سيدي يا ربي تبكيهم بالدم. زعما انت تبكيهم الا كذبتي، قلت لك الا كذبتي كنسحب هاد الدعوة، ما كنبغيش ندعي في بنادم والله، لان دعوتي مقبولة وتمشي هاد المصيبة يوقع على شي حاجة يقول لك دعوتك. انا كنسحب هاد الدعوة الاخوان والله، ما كنبغيش ندعي حتى في شي واحد، كل واحد يخلص والله، انا غير نحلل معاكم ونناقش صافي. البقى غادي تبكي وبوكريشه، هادي 7 مستحيلات. واخا منين عزيتي في الصباح يا البقبوقه، علاش درتي الفيديو؟ درتي الفيديو oui سار نمشيو معاك. السلام عليكم متابعينا، والله هاد النهار ما عندنا شي كانه، هاد النهار جانا واحد الخبر، الا اش غادي نقول لكم بالزربه، ما تطولش وتبقى تمرضي في المتابع. جانا واحد الخبر ديال الموت، واحد الصديقة ديالنا ام متهوده ماتت الله يرحمها، الله يثبتها والله يتبعنا بمسلمين، والله ما صبرنا عليها وتصدمنا وهذا وهذا. دعواتكم معها جزاكم الله بخير، خليو لها الدعوات صافي ونجمعوا نطوي. انت مجبده لي الفيديو فيه نص ساعة مالك يا البقا، والمتابعين غير سكت لهم القلب، ما عارفينش حتى مالها، واش طلق ابو كريشه، واش بوها مات، واش بوها شي خبر خايبة، واش الوالدة مشات لها، واش ما تولدش. المهم شي خبر اللي كيتسناو المتابع، شي خبر اللي كيتسناو المتابع. وركزوا معايا، دارت الفيديو كملات بداك التخرميز ديالها داك الحلوة، وناضت من بعد سجلت الفيديو دارت له المونتاج. ركزوا معايا حيت حنا في الموز دابا. دارت له المونتاج وجابت الاشهارات وبقات تسطر سطر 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 في الاشهارات، وجابت صوره حزينة كتبكي فيها وحطتها لكم في ال miniature وقالت لكم الله اكبر، لا ما عرفتش. المهم كتبات ما انتبهتش حتى العنوان شنو كاتبه تما. اذا هادشي كامل علاش درتيه؟ تضامنا مع المرحومة؟ لا، الخدمة. وهي غادي تقول لكم هنا ما شغل حتى واحد فيا وانا كنبغي نخدم. يعني تخدم باعز صديقه عندك، بالام ديالها، تخدم بالاموات، ما حشمتيش يا البقه. منين جيتي؟ منين الاصل ديالك؟ بغيت نفهم انا غير اصلك منين، الطينه ديالك منين جات؟ ما فهمتش والله. واخا غير كيدور كيلقاني جالسة كنبكي، كيدور كيلقاني جالسة كنبكي، ما قدرتش نتجاوز داك المرحلة، داك ما قدرتش نهائيا. obligé خصني نخدم، obligé خاصني نخدم. ايوا هدى انت الام ديالك صبحت عمل خدمة، تنتي ضمن المحتوى. الام ديالك اللي رحمه الله عليها الله يغفر لنا ولها ولات خدمة. وانا ما فهمتش هاد البق، وكيزيد يعطيها مبررات. كاين شي وحدين شي بقات برافو عليك، كيقولوا لها برافو عليك، السيدة الموت وشعل الموسيقى وكتقول لها برافو عليك. مصيبة هذه والله الا كارثة. وهاد الموت هذه سماها الله مصيبة من كثرة الهول والصدمه، سماها الله مصيبة. فاذا اصابتكم مصيبة فقولوا انا لله وانا اليه راجعون. كيفاش هادشي؟ والرسول صلى الله عليه وسلم فاش مات الابن ديالو، وقيلا عبد الله او القاسم، ما عرفتش واحد فيهم، شنو قال الرسول صلى الله عليه وسلم؟ قال والله يا ولدي العين تدمع والقلب يحزن، ولكن لا نقول الا ما يرضي ربنا. لا اله الا الله محمد رسول الله، انا لله وانا اليه راجعون. صافي. الموت ماشي ناض كيشطاح ولا ناض كيبكي ويدير البصله. هذا رسول الله الحبيب، صلوا عليه، اللهم صل عليك رسول الله. ضروري خصني العزاء، التعزيه، عزيت عزيت. قالت لك خصني نخدم العزاء، راني عزيت في التليفون، ولكن جا الفيديو فين نطلع عليه واحد 40,000 ريال. درت الواجب ديالي في الواقع كما كيديروا جدودنا، كما كيدير كلشي، عزيت في الواقع. انا ما جاتنيش البالي بانه انا مضطرة انني نعزي صاحبتي في اليوتيوب، انا تصدمت. ما جاتهاش تعزي صاحبتها في اليوتيوب. هذاك الفيديو شنو معناه؟ هذاك الفيديو خدمه، خدمة خوتي، خدمه. انا عاد بديت كنفهم البقه. صافي صافي صافي، خالتي الروندا فهمتها، فرصة لا تعوض الاخوان. ايوا هي كتفكر هكا. اجي علاش هذيك سمعت الصديقة ديالكم وقيلا دارت اعلانات ما غاديش تنزل 3 ايام حدادا على الصديقة ديالها. برافو عليها، غادي نقولوا هنا برافو. يعني انسان راه الموت هذه راه بعد الساعة راه كتجي شي حوايج تحب توقف لك الحياة ديالك، كتكون مضطر صافي الزمص، ما عندك ما دير. لا خاصني نخدم، انا خاصني سير خدمي، خدمي الله لا يعطيك شي راحة، ولكن بعدي من السيدة ميته. خدمي، لا تجلسيش، بقاي تخدمي بحال النملة، حتى ربي يدير لك الجنحين ويعذبك. ديري خدمي، طيري، بقاي تخدمي حزبونه، خدمي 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 الدبانه، بقاي تخدمي حتى كاع ترتاح، تتموتوا نسمعوا الله اكبر ونجيو حنا نعزيو. اوكي، اذا الاخوان اللايكات ديالكم فضلكم، فهمتي؟ حزبونه وخدمي حتى عندك تجلسي. فنكملوا. واحد البارح جاتني صدمة ملي شفت ديك الكمية ديال الهجوم، قال لا ما عزيتيش صاحبتك، وخصك تعزي صاحبتك، وانت قليله الترابي، انت مجرمه، انت فاعله تركه. فوقاش هادشي باقي كيتحطوا هاد التعاليق وهاد الفيديوهات كيتحطوا 4 العشية، 4 العشية انا راني صورت الفيديو الثاني 4 العشية، انا 4 العشية راه صورات الفيديو الثاني وغادي تحطوا لكم باش تخدم. bricole bricole يا عباد الله، الخدمة جات. واش خدمة جات منها؟ والله يا اختي، والله يا البقه ماشي اختي، واختي البقه والبقه. واش وجهك هذاك ولا قفاك ولا مسلفاه؟ هذاك البطبوط واش وجهك ولا قفاك ولا مسلفاه ولا شنو؟ علاش دابا انا اللي كنشوف يعني هادي دابا صاحبتها وكانت كتدبر لها في بريكولات وكتعاونها وتجيب لها المحسنين، ماشي المحسنين المجرمين هذوك، تجيب لها الناس كي فهمتوا كينصبوا عليهم وداكشي، زعما كيبداو يقولوا لهم السريعة خصها مسكينه مسكينه، هادشي راه بالسكرينات وكلشي جبرناه، كيقول خصها بلاطو، خصها هي خانزه فلوس، وكيقولوا خصها بلاطو وخصها مولينيكس. دابا بالله عليكم هذا الطنز العكري هذا. واخا دابا البقه تا هاد الفيديو جاب لها الله باش تخدم، ما لقات ما دير، قالت اش غادي ندير؟ غادي نوض ونجاوب عليهم. حتى هو bricole. كنت انا منها مثلا داك الفيديو اللي حطيت البارح ونزلوا عليا بداك كمية التعاليق اللي دقدقوها وهذاك التفاعل كديروا لها نتوما، هذاك بالنسبة لي كتعجبها، هما بوكرشين كيعجبوهم. بوكرشين مرارا في التعاليق اش كيقول لكم؟ فينكم ولاد شحيبر، سبونا، غير عايرونا. علاش؟ باش اليوتيوب كيطلعوا، ملي كتلقاه واحد كيعاير واحد كي هذا واحد كي، حنا ما حنا ال vidéos ديالنا علاش ما كيطلعوش؟ ما فيهم معيور، ما فيهم، كيديروا قليبات نجيمات صافي. الله يكثر خيرهم مساكن، ما فيهمش خذ والرد والطايفه. اليوتيوب كيبغي الروينه، كيبغي واحد كيرد على الاخر، واحد كيدير ال like، واحد كيعطيه من هنا. الحرب نايضه في التعاليق، هذيك الحرب اللي نايضه في التعاليق كتعجبهم لانك تطلع الفيديو، كتقول الخوارزمية اليوتيوب كتعطيها اشارة، كتقول لها هذا الفيديو فيه النقاش وفيه الجدل، طلعوا يا يوتيوب. كيطلعوا ديالنا ما فيهش، كيديروا لك ال like 20 ما كيديروهاش. كتجي واحد المراة مسكينه قلبها ابيض كدير like، 10 اخرين ما كيديروش like. في الفيديو ما فيه حتى حاجة، لا فيه تفاعل، ما فيه لايكات، ما فيه حتى شي قيمة. كي غادير هاد القناة تطلع؟ كي غدير هاد القناة يقترحها اليوتيوب؟ ما كاينش. ادي لا اله الا الله، صافي الله يعيننا بالله. ما عليناش، الطاقة الايجابية دائما خوتي. الله عداوين على الله، ايوا هادشي عداوين عليه. فاجيو تسمعوا والله الا حلقة مشرك هاد النهار، قيري كنشرب في الماء بارد وراكم عارفين. غير سبت الخبر عزيزه. لا. عزتها في 9 الصباح ودارت عليها الفيديو في الليل. سير. مازال كيتحطوا خصك تعزيها، خصك دير. نعرفها في الواقع، كنتعاملوا انا وياها في الواقع، ما عندهاش اليوتيوب وعائلتها حتى واحد ما عنده اليوتيوب وما معروفينش في اليوتيوب وما كيعجبهمش اليوتيوب وما كيدخلوش اليوتيوب. عمرني تصورت انه خصني من واجبي انني نعزيها في اليوتيوب. هذا انا نوريك الاداب. انت دابا ما عارفاش هادشي الاداب والاخلاق. دابا هي الاخوان ما عندهاش هادشي. دابا خصكم تفهموا راه فرق ما بين الانسان كيكون مخلق ومؤدب، وفرق ما بين الانسان كيكون استغلالي همجي قليل الادب قليل الصواب، ما عاش مع الناس، ما عارفش الواجب، ما عارفش الدين، ما عارف البقه من هاد النوع. هاد خالتي الروندا من هاد الشيء هذا. انا نفسر لك خالتي الروندا. شوف خالتي الروندا، حنا منين كنسمعوا مثلا شي واحد مات ولا شي حاجة اشنو كنديروا؟ شحال من متابعه كتجي لعندنا كتكون متبعانا كتقول لنا السلام عليكم في الواتساب ولا في التعليق، خويا ولا اختي ولدي مات عافاكم الدعاو معاه. او كتقول لك واحد بنت خالت ولد عمت بنت كذا ماتت فعافاك طلب الحاج طلب لي الناس يدعيو معاه. شتي المعنى فين؟ المعنى يا البقه هي اللي تابعه الدرهم، هي اللي البزقه حساب لك درهم كتصوتي موراها انت وبوكريشه. هاد القضية هادي لو كان درتي غير poste وطلبي الناس يدعوا معها، اكيد غيكونوا ناس دعوتهم مقبولة وربي غيعطيها الرحمة وغتوصلها الرحمه، لان الميت راه ما كيبقى عطل حتى على شي حاجة، عطل على دعوه الخير، عطال على دعوه الخير، ما عطالش عليك انت ديري فيديو تسطري بالاشهار وتدخلي الفلوس ديالو في كرشك فكتاكلي الحرام. شي داك الفيديو غادي تاكلي الحرام ان شاء الله. فهمتي الصواب؟ هذا هو الصواب. ولكن هذا الشيء راه ما كنقولوش انا ليك، انا راه هذا موضوع، انا كنعطي الموضوع، كنحلل الحالة، كنعطي هذيك الدودة خاصها تفهم بانك الام ديالك الله يرحمها اصبحت سلعه تتاجر فيها البقع. ايوا صرف فيها مزيان. هذه دير لي انا على امي ميته دير لي عليها الفيديوهات والاغاني، والله على ما الشياطين بقى عياط، والله على ما سمعتي اللي عمرك سمعتي يا الشيطه يا العايطه، فين بواك فين امك فين خالتك، سيري وتي سيري بكي على امك وسيري بكي على اختك وسيري ندير لك بحال البعراويه وتي سيري وقاب لي ركانيك يا عمو ركاني يا هكا. البعراويه ناضت الوحدة في الواتساب قالت لها ديري شي محتوى زوين وانت كتخربقي، درت لها والمحتوى الزوين خليتهولك، سيري شوفي ركانيك سيري شوفي. هذا خصهم شي محتوى شي مستوى، انا كاين شي على من يضحكوا كيجلبوا بنادم وصافي في الخاص. واخا نكملوا. راه سميتو الحماق، هذا سميتو المرض، خصك تعزيها في اليوتيوب. لا. ساهل هذا الفيديو دارتها جالسة في الشليه ما يمشيني على هواه. هذه ما عنديش انا المراة في اليوتيوب، المراة ما عندهاش علاقة باليوتيوب. قالت لك هي ما كاينش اللي غيمشيها على هواه، ما كاينش اللي غيمشي على هواه. هما ملي كيحتاجوا بنادم في الخاص كيبكيو، سمعناها كتبكي. لالا شهبون، لالا شهبون، تحياتي ليك. طلقي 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 داك النغيمات، داك الاوديوات اللي كانت كترسل لكم. انا خاصني فلوس، خاصني الدار، خاصني. كنتي كتلهتي على الفلوس وكتكذبي وكتنافقي وداروا معاك الصراحة ديال الله. اذا اليوم صبحت البقاء زعما راه وصلات. شوف البقاء، ديري في دماغك هذيك الدار وانتي وكلك على بعضك راه ما درتي حتى شي زفته، كلشي ديال الناس. الا تصور معايا الرباله ناضت قالت لك عطيني 16 مليون ديالي، تصور مول 11 مليون قال لك عطيني 11 مليون ديالي، تصور بزاف ديال الناس قالوا لك عطينا فلوسنا، اش غديري؟ تقول لهم لا ما عطيكمش. ايوا لا، خص تكون فيك النخوه. مات الرباله، اختي الرباله طلبي داك 16 مليون، شوفوا واش ندير النفس، طلبي بداك 16 مليون ونشوف واش البقيقه دير النفس وتجبد 16 مليون. انا شي واحد يقول لي عطيني داكشي اللي عطيتك ولا هذا، نقول له هدا ايوا هاك راه جاب غنزمسو، واخا نسلفها واخا نسعاها نعطي بان مرزقو. بدي هذا ما عندوش مع داكشي. متتبعه محبة متتبعه وفيه. اسمع هذه اللي ماتت الله يرحمها، الحب ديالها لينا هو اللي خلاها انها مرة مرة تبان في ماشي تبان، تهضر في اللايفات. الحرقة ديالها علينا هي اللي خلاها انها تجاوزا. خوتي مسكينه هاد المراة مشات فيها زعما لا حول ولا قوة، والله الا لا حول ولا، تبورشت شوكيت، لا حول ولا قوه. عرفتي علاش؟ وسمعتوش اللي سمعت انا وراه البقه قالت لكم هاد السيدة اللي ماتت كانت كتدافع عليهم وكانت كتطلع في المنصة وكذا وكذا وكتدافع. الله اكبر. خوتي يمكن ليكم تقولوا لي شكون؟ انا كنعرفها، كانت وحده كانت مع الرباله كانت مع الرباله، من الرباله راكم عارفين يعني قالت كلمة الحق وانتفضات وخرجت انسحبت من المجموعة البقه، ما بقاتش بقه. واحد السيدة كانت كتكلم بالدين والقران، واش هادي ولا ماشي هادي؟ واحد السيدة واحدة اخرى كتكلم وكتعاير بوكريشه، وكتعاير بوكريشه، يعني بزاف. تقدروا تعطيوني، انا راه عندي بزاف المقاطع ديال هاد المداخلات ديالهم، زعما ما عرفتش شكون ولا. عافاكم صيفطوا ليا هاد السيدة هادي في شي live ولا شي حاجة الا كنتو عارفينها وعاقلين عليها ولا شي حاجة. هو والزغبيه، لا حول ولا قوة الا بالله. شتي بنادم في هاد القضية، شتي راك تهاجمو وتنبهو وتستنكر ديك الافعال احسن ما تكون كتشجع. راه قال لك الدال على الخير كفاعله. الا وريتك طريق الخير وريتك هذا وفين دير وشنو ما ديرش، فانا راه كنعطيك طريق الخير، فالدال على الخير كفاعله. وعاوتاني داك اللي كيعطيك طريق الشر او التضليل، فهذاك مع الشياطين كيمشيو، لان الشيطان هو اللي كيضلل بنادم، الشيطان هو اللي كيجعل لك داك الشيء تافه، ما عليكش، ماشي مشكل، حتى انت الله يهديك. هذا كلام الشيطان، هذا كلام الشيطان. اما النفس اللي كتكون يعني النفس طيبة، فراك الا درتي شي غلطه راه كتبقى تجيك تانيب الضمير وتبكي. اللهم اجعلنا من هذا الصنف هذا. في بعض اللايفات الكوالب هذاك ماشي تعزية، سمحوا لي، هذاك حطيته في الليل شي الفيديو قال لك ماشي تعزية هذاك الاخوان، هذيك خدمة، هذاك ماشي تعزية، هذاك فيديو صورت فيه الروتين ديالي، فيديو عادي صورت فيه الروتين ديالي. دابا هذاك هو الروتين ديالك، هو كتبقى ديري انا الخنونه ديالك. واجمعي لاله خنونتك الله يرحم الوالدين. عجنتي الخنونه بالحلوه بوكريشه، كل خنونه بوكريشه، حاشاكم اخوتي حاشاكم. بوكريشه الغريبة مخلطه بالخناين، فكل كل على راسك. وين استغفر الله. اولي عباد الله، شنو ندبو هكا ولا هكا ولا فين نمشي ولا نتلاعو ولا شنو؟ المهم سي قالت لك هذاك الفيديو ماشي تعازي، وشنو هو بالسلامة؟ شنو هو؟ نديرو داك ال miniature وداك الهالوماك ونديرو 5 دقائق الاولى بكوشكه ونسطروه بالاشهارات. اذا الخدمة كتاجري بالموتى. سمعي هدى شغلك هذاك، ولكن داخل داك الروتين كاين مشاعر. كيفاش عشت انا داك النهار البارح، كيفاش عشتو في الاكتئاب وفي الحزن. كتجيني البارح كنبكي فيهم فقط. وبكيتي. دابا انا اللي كيدوخني الاكتئاب والحزن والعذاب، وعندك الكانه تهز الكاميرا. الاكتئاب تجمع عليها الاكتئاب والحزن والظلم والعذاب والبكاء وحشاكم والزبل والريحه العرق وهذا وكل شيء، هاد المشاكل كلها، وعندها شهوة الكاميرا وعندها تحط miniature وفيديو مستعجلة، يعني الحدث سخون ماشي حتى الغدا. ياك البقى حطيتي فيديو المفروض هذاك تحطو حتى الغدا، لكن هي لا، درت لكم داك الساعة، درت فيديو في الصباح وفيديو في الليل، ضربات جوج فيديوهات. ايوا ضربي، شوف كلشي عايق بك البقى، غير اللي كيبغي يغمض عينيه وكيبغي ينافقك وصافي. ونعزيها في اليوتيوب، عرفتوا ما معناها؟ بان انا تعزية بالموسيقى. دابا هي قالت لكم انا ما جاتنيش نعزي صاحبتي في اليوتيوب، وعزاتها في الخاص، ولكن درت على ما فيديو في اليوتيوب. وماشي عيب دير عليها فيديو، ماشي عيب. يلا بقبوقه غير فهمينا. دابا هي راه فاهمه وكدير من السما ما فاهماش. ماشي عيب تسجلي على المراة فيديو، ماشي عيب تاكلي العافية، ماشي حشومه. حنا الاحياء وما سلكناش معاهم، احياء كنقولوا يا سلام سلم، فما بالك الاموات. ايوا غدا يوم اللي قال منين البقه تشنق عليك داك المراة وتقول لهم خدمات بيا يا سيدي ربي، خذ لي حقي منها، خدمات بيا وانا مت. كان انا عطال على الدعاء، عطال وحرمتني من الدعاء. حتى شي واحد ما ذكر داك السيدة عند البقه، كلشي نزل على البقه، نساو الدعاء للمراة. ما عمرهم ما كانوا. ابعتها الجنازة ديال ام هدى، جاتني لبالي جنازه ديال ام هدى، وبحال اللي راني حاضره في الجنازة ديال ام هدى وكنشوف عشت في ذاك الجنازة كانها سبحان الله، هذيك الجنازة واخا ما حضرتهاش كانها هي. سبحان الله سبحان الله سبحان الله، وجهها باين كيكذب، سبحان الله باين كذاب، كتجي واحد اللعنة واحد الوجه كيجي، سبحان من خلقها. المهم الحباب ديالني باش ما نطولش عليكم، انا عيان ومسخسخ ومدقدق، الله يحفظكم، ديروا اللايكات ديالكم، الله يجازيكم بالخير، وحاولوا ما امكن تتفاعلوا مع الفيديو، راكم ما كتفاعلوش، ديروا اللايكات، المشاهدة الكاملة الله يخليكم، فخليونا مزيان قبل ما نرونوها. ترى شي نهار غيكون كحل معاكم، ما كديروا لايكات، ما كديروا هذاك القلال بزاف بزاف مالكم. المهم البقيقه الاخوان قالت لكم هذاك راه ماشي تعازي فقط خدمة، انا ما باقيش شي واحد يتحكم فيا، انا خدامه، حط جوج فيديوهات، حط ثلاثة، حط كلشي، والديا ما سوقكمش، انا ما غاديش يبانوا فين هما بعدا، فين هما بعدا باش يبانوا ولا ما يبانوش، واللي عنده شي حباباتو يسالوا عليه. بقى السؤال المطروح هو حبابك فوقاش غادي يبانوا؟ واش منين تموتي، واش منين غيموت بوكريشه، ولا منين تشلي، زعما الله يستر لا قدر الله، الله يستر، حنا ما نطلبوا لك حتى شي حاجة خير، يعني فوقاش شي كارثة عظمى، يضرب الزلزال، الله يستر الله يحفظ بلادنا، فوقاش يبانوا فوقاش؟ هذا السؤال. خوت لكم التعليق، عبروا كيف ما بغيتوا، سمحوا لي، تهلاو ليا في راسكم، درت معكم هذا الفيديو فوق الجهد والله. تحياتي، تهلاو ليا في راسكم، السلام عليكم ورحمة.